Coucou, salam salam. Alors خطرة اللي فاتت درت لكم فيديو تاع بريمارك. اليوم حبيت نوري لكم كلكو زاشا اللي شريتهم بريمارك انا وجدتهم لهنايا. الوغ اللي ما يعرفوش داري فوالا انا تحت عندي ان بتي صالون باسكو عندي جوست ان بتي ستوديو. الوغ درت ان بتي صالون هنايا وهذا اللي كنتو تشوفوا فيه من الفوق سي ان ميزالين نطلعوا في دروج باش نرقدوا هنا اي سا مبيرمي دو فوار شغل ان كوتي اللي نرقدوا فيه ان كوتي نقعدوا فيه etc. Bon, je vais passer directement aux articles parce que franchement, dans la vidéo, je vais vous là. Alors, la dernière fois, j'ai été هدايا اللي généralement لهنا يجي داخل فيه هاد لا فورور ويجي سخون بزاف وانا هادوما يساعدوني فيغ كاكي هكذايا في هاد لا كولور يساعدوني باسكو سون تري كونفورتابل الماء ولا لا نيج ولا لوغ ما تلحق لكمش باسكو لا سيميل شويه عاليه و سي نورمال يتشمخو مي ماشي يتشمخو حتى يولو يسيلو باسكو جي ديجا خدمت بهم رحت للخدمه وجيت ابي اكسيتيرا ما صرالهم والو ورجل داخل فرانشمون كي تخدموا افيك دي طالون لا رجل داخل تريح وسخونين الوغ هادو ما عجبوني فوالا راني جبتهم نوريلكم جوست ا بوبري اون بليس ماشي غاليين هادوما شحال يدير هذا شريتو فوالا 6 يورو باليش ولا يبان لكم ولا لا شريتو 6 يورو عند بريمارك سينو لي زوتر لي فري غاليين مي فوالا هذا تاع كل يوم نخرج من الخدمه ندير هادوما ويلا شريت هاد لا شميزي كيما قلت لكم في بريمارك يديروا حوايج تاع الشتا وحوايج تاع الصيف. هاد لا شميزي فولار وماشي فولار مي فوالا تجي خفيفه ما تكرفسش سي بور سا شريتها باسكو ما تكرفسش جاي اللور طويل والقدام قصير هكذا باش كيتلبسوها افيك ان بونطالون ولا تجي مسطوره كوميم وما تتكرفس ما والو. هذه ديجا كنت شريتها خطره لي فاتت ما نكذبش عليكم نغسلها ابري قباله في لا ماشين. وحاجه اللي عجبتني فيها سي بيان اليدين كيما كنتو تشوفوا محكومه لهنايا مي محكومه منا الوغ اليدين اللي يلبسوا حجابيتو ما نجيش هكذا طالعه تقعد اليد تاعها حاطه نورمال ومهاد الثقبه هذه تاع القفله يخرجوا لك امتي هاد لو تروك باش يديروا لك زعما اليد تاعك تجي طالعه ما هي اليد تقعد توجور في لو بواني يقعد في اليد من تحت. je sais pas ولا فهمتوني ولا لا مي يا با بلو كلير كو سا فوالا بالك جميله تشوف هي خياطه هكذا سا تبيرمي دو فوار فوالا الحجابيين ايتو باش بلا ما يطلعوش يدهم يشمروها كامل اليد تقعد هنايا هكذا وهذا كيجي شغل دغابي شويه الفوق. Ça fait un côté classique, شابة. La couleur هذه عجبتني parce que j'ai pas cette couleur là. Et voilà قلت لكم ما تكرفس ما والو فيها ان كول في مي بصح ماشي حابط بزاف هنا ماشي عريان ولو دو تاعها هاولي كيفاش يجي. هذه تاني ما شريتهاش غاليه خلصتها واقيل 8 يورو ولا 10 يورو هكذا. الوغ كان عند بونطالون تاع سيرفيت هذايا تاع راجلي ماشي ديالي فوالا لا كولور هذه تاني شابه je sais que vous voyez bien la couleur ou la voilà la couleur هذه تجي ما حمراء ما فيولي ما هذا باش يقعد بهم في الدار اون بليس سخونين من الداخل جايين مقطنين سخونين مع الشتاء مع البرد. الوغ هذه خلصناها 10 يورو سي بون. شريت اوسي هاد لا شميزي تاني تاع رجال هاد لو برودوي تاع رجال مش علاش مي فوالا شميزي هادية هو تريكو لاصق معاه اللوغو صافي كلاسيك اوسي جاي في البلو نوي الكولور ما باليش علاش راهي هكذايا في فوالا سي بو اون بليس هذه خلصناها 15 يورو فوالا. الوغ شرينا اوسي بون باش مبقاش طالعه حاطه
Bon, هادوما c'est des soutifs, c'est des trucs تاع النساء, mais quand même je pense que voilà شابين. بلوس ما فيهمش هادوك لي بونج لداخل et tout شباب. En plus c'est هذا ما شريتوش من بريمارك, هذا c'était une autre marque. هذا c'était Primark aussi. هاوليك ان سوتيف يجي شغل كوتون تاني لداخل, ويجيو فيه هاد الخيوط كروازي ويتغلق للقدام كما راكم تشوفوا. il était en promotion, شريته 2 اورو. et voilà هادوما تاع كل يوم en tous les cas. كاين هذا بون سال عرايس ولا فوالا, انا هذا شريته ليا ما فيها والو, نوري لكم جو بارطاج افيك فو كل حاجه شريتها, حاجه مليحه. فوالا يجي فيها شويه دونتيل هكذايا. هاديه اون توليكا هذا وحده وهذا وحده, مي اوطون كي لقيت لا ميم كولور انا ما نحبش نلبس فوقاني لون والتحتاني لون. لا غالب مني نعرف روحي اللي فوق جو ماري لي كولور. وهذا فوالا يجي سوا معاه فيه شويه دونتيل منا, سي بو اوسي. هذايا شريته 3 اورو, وهذا واقيلا تخلصتو لو اعلم كاين لو بري تما. وهذايا 2 اورو. الوغ هاد لونسومبل ولا لي 5 اورو. اي فوالا. انا اللي عرفوني كان عندي هاد البونطالون ديجا من قبل جين, يجي تاي اوت وجاي الاستيكي. الوغ اللي عندهم شويه كرش ولا يطم لكم كامل الكرش تاعكم, وبزاف هايل. اون بليس il est solide. الوغ عندي شحال من شريت الاولاني, وهذا سي لو دوزيام شريتو باسكو الاخر طاشالي. فوالا سي ان جين يجي جوغ سليم من تحت, يجي شويه جوست مع لا شوفي. فوالا اي فوالا يجو قلت لكم يجي حتى لهنايا. يحبوا يدخلوا لي شميزي تاعهم هنا ولا وشنو هذا فاش مليح, قلت لكم يطم لكم كاع كرشكم. انا ولا عندي الكريشه ولا فوالا يتنظم يولي هايل. الوغ هذا شريتو 11 اورو. الوغ سي بور حوايج تاع كل يوم فرانشمون فيف بريمارك. بون هادوما سي دي كالسون تاع رجال, سي جوست بور شونجي, سي كوتون اي تو. خلصناهم 6 اورو. فوالا سي دي كالسون تاع رجال. انا كنت ديجا شريت له من قبل بوما اكسيتيرا, مي هادوما باش يبدل بهم. الوغ سي توجور ان بلوس. فوالا باش تشوفوا هدايا. هذا شريته هكذا اونسومبل تاع كل يوم اوسي. بيان سور انا جاب لي ربي حياتي ولات روتين كلش تاع كل يوم, باسكو فوالا كاين من الخدمه للدار, ما عندناش لهنايا العرادات ولا العراس ولا. الوغ il faut bien s'habiller tous les jours, واحد يعيش حياته مادام يخدم ما يخدمش في باطل. هذا لونسومبل شريته 6 اورو, جاي لو و لو با. فوالا شنو فيه شويه داك لي بونج لداخل, ماشي حاجه. يجي هنا دونتيل فيه هاد الياسمينات هكذايا. و ديغيير فاش حبيته باسكو فوالا ديغيير يجي فيه هاد لو بتي سيركل هذايا اللي كروازي لكم لو سوتيف. اون سي جامي تلبسوا ان ديباردور يكون هكذا ولا, الوغ يشد لكم من اللور ما يبانش هذاك التريكو لو سوتيف هنايا والديباردور كي ديباس. الوغ هذايا يحكم تري تري بيان. وهذه جايه شغل فوالا جاي شغل فوالا هكذايا ترونسبارون, سي سكسي, سي بو. لا كولور اوسي ما شابه ما كانتش عندي. وهذا لونسومبل ا 6 اورو. الوغ كي تشرو لو با وحدو يطيح لكم 4 اورو 5 اورو, مي هكذا باش ما تدوروش بزاف, باسكو فرانشمون بريمارك يعيبل بزاف تالمون كبير تقعدوا تدوروا تشوفوا حوايج رخاص وتحبوا تشرو. الوغ تعياو. نروحو لي بيجاما. شريت هاد لا بيجاما, هاد البيجاما تاع الشتا. فوالا كيما راكم تشوفوا لهنا, سي نوريكم جوست لو ديسان باش فوالا تاع الشتا. يجي لو بونطالون اوني, وهذا شغل تاع مود نويل اكسيتيرا. اي بان كيما راكم تشوفوا في الام لا كولور بلو نوي. يجي شغل كوفرتا. فوالا الكوفرتا رقاق بليد هامليك مازال ما حليتهاش.
باسكو كانوا عندي دي بيجاما وخلاص جاز وقتهم لبستهم بزاف، كاين اللي يتقطعوا كاين اللي يحالوا يديروا غير 10 يورو. وانا لهنايا ما عنديش، عندي بزاف لي رادياتور في الدار الوغ سخانه بزاف، مي كوميم وحده هكذا جديده فيها هاد من الفوق دي سابان اي هاد لو سير هدايا تاع شغل غزاله تاع نويل، فيها هاد لي بتي كور لهنايا الي بيان ديتايي الوغ سا في شغل سبيسيال نويل زعما 10 يورو شابه سخونه هايله ما تبردوا بها ما والو. ودوزيام بيجاما اللي شريتها سي هذه هي، شريتها هكذا داخل هاد لو بتي ساك هدايا باسكو فرانشمون رميت كاع ديك حوايجي اللي كانوا عندي. نوري لكم فوالا، شوفوا قباله في التيكي عندكم هذه اللي ديروها في العينين باش ترقدوا، ابخي عندكم هاد لو بونطالون محكوم لهنايا، وعندكم لو تريكو ديالو. وشنو هدايا يجي هكذايا تحبوا ديروه كادو ولا سي براتيك. فوالا البيجاما لداخل، والبيجاما هاد ساشي مخدوم بلا ميم تيشيرت تاع البيجاما، هاكو تشوفوا فيه نجوم هكذايا في البرونز بريون ان بتي بو، وفيه هاد لا كولور غرونا فيولي، هادية بزاف شابه هاد لا كولور مي كوميم نحلو معاكم. هذا كي تحبوا تروحوا تفواياجي ولا ديروه كادو ولا تولي. كان شريتها باش نبدل باسكو فوالا لي بيجاما اللي كان عندي خلاصو، كاينين ما ولاوش يجيوني باسكو سمنت شويه. اي فوالا نحلها قدامكم تاك. فوالا هذه ديروها في العينين باش ترقدوا الاز. تفكرني في بنت عمي، كانت عندي بنت عمي وحده دير يدها هكذا فوق عينها، وحده تغطي راسها، وحده الوغ فوالا هادو ما يجيو كوطون، ديروها في عينكم باش ما يديرونجيكم شدو. لو بونطالون قلت لكم يجي بهاد النجوم ايتو كيما القماش هدايا تاع لو تروك. سينو عندكم لو هدايا فوالا يدين طوال. وشنو هذه خفيفه كيما قلت لكم عندي لي رادياتور بزاف في الدار، الوغ هذه خفيفه تلبسوها غير وحده هكذايا سخونه. و لو با تاع لو بونطالون في هاد العتبه هاديه تاني شابه. فوالا شريت هاد لا كولور باش نخرجوا سورتي انا وماري كيلبس لا سورفيتمون ديالو هكذا يكون عندنا شويه دي تروك كيف كيف. الوغ هادوما تو سكي كونسيرن بريمارك. وهنايا عندنا هاد لا غروس فيست شراها فوالا شراها عجبي، سي une grosse veste اللي تجي طويله ستيل سولكينغ، تجي طويله سخونه وداخل فيها لا موموت. هوب اي فوالا هاي اللي كيفاش تجي لداخل، تجي مقطنه فيها هاد شغل هيدوره هاديه، تجي مقطنه لداخل فيها دي بوش. الوغ جينيرالمون هنا لي جون راهم كاع بيهم كبيره هكذا، تجي طويله من اللور شويه قصيره من قدام تلحق حتى لي جونو شابه. اوسي تاع كل يوم. وهاد لا ماتير هادي اللي من الفوق ما دخلش بزاف، ماشي تاع لي تشمخ ودخلك الشتا، الوغ مليحه واحد اللي يمشي بها ابي ولا ما عندوش فيكول ولا سا طون بيان. الوغ سي سا تو سكي كونسيرن بريمارك هاد الخطره اللي شريتهم. حوايج واحد اخرين ما باليش وما قدرتش نجبد دوزه من الخزانه باسكو كنت ديجا من قبل شريت عفايس. راني قلت لكم فوالا بريمارك ماشي حاجه غاليه، حاجه تاع كل يوم، كاين تلقاو حاجات كاليتي حاجات لا مي بارابور لدراهم ما يغيدوش واحد باش يقعد بهم في الدار ولا باش يروح بهم الخدمه تاع كل يوم ولا كل واحد له الخدمه تاعو. فوالا اليوم راني درت معكم هاد لا بتيت فيديو، جاسبر تكون عجبتكم. ولا عجبتكم خلوا لي كومونتير، اسيي لا بارطاجي مع الناس واحد اخرين اللي ما يعرفوش ولا اللي يعرفوا عندهم فاميليا هناك ما يسحقوا حبوا يبعثوا لهم ولا باش راهم جايين باش يكونوا على بالهم ابوبري البلايص وين يتباعوا شويه رخيص شويه غالي.
Et voilà, sinon on a derrière aussi des articles H&M, Inch'Allah, qui nous قاعدين comme une autre vidéo تاع H&M, spécial H&M. وشنو pour l'instant مازال ما داروش les soldes, alors les prix راهم شوية. Mais فيما تاع les soldes, je vous promets que ندير لكم une vidéo spéciale solde. انا نموت وين يكون دي ستوكاج solde عفايس هكذا moins cher et tout. نصدم لتما. Alors نخليكم تقعدوا تروكيل maintenant. نقول لكم نتلاقاو في ساعة الخير إن شاء الله. Et bye.